الحبيب انا اتمنى لك اطيب الاوقات واسعدها، زعلتك وغيرت حالك كلمة ماني بقاصدها، والجمال الطيب من بالك والعرب تعرف مقاصدها، من عمامك هم اخوالك يا متكبدي. لا تعرف ليش انا ذكرت؟ لا والله اللي قبله كنا خليني اي عرفت المقطع. شو الحركة؟ اللي لا كنا محمد الفهيد والشباب كنا نخلص. والله بسلامته انا سويتها كذا على لا مقصوده يوم عبر مقصوده يعني انا قلدني هدني عليه انه برنامج حياتك. اطصك بال لا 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 ايه خلينا قسمت الله اللي طلع وياك صقعها في راسك. والله حلوة حلوة يا ترى صدق كنا نخلص الفطور نلم السفرة وبعدين قال يا الحبيب ما ادري شنو. يلا عز عز عز. يا الحبيب انا اتمنى لك اطيب الاوقات واسعدها، زعلتك وغيرت حالك كلمة ماني بقاصدها، والتمنى الطيب من بالك والعرب تعرف مقاصدها، يا للعمامك هم اخوالك. لا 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 لا. يا حبيب انا اتمنى لك اطيب الاوقات واسعدها، غيرتك وزعلت حالك كلمة ماني بقاصدها. الله الله. كلمة ماني بقاصدها.